سلام سلام، كي دايرين احبتي؟ لاباس عليكم؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير، وكالعادة نلقاكم هذا الفيديو ديالي وانتم كتفرجوا فيه في صحة والعافية ديالكم يا ربي. فيديو جديد ونهار جديد من قناتي وقناتكم شهيوات ام خديجة. كل مرة كنزل لكم فيديوهات مختلفين، مرة كندخلوا للكوزينه كنوجدوا الشهيوات مع بعضنا، مرة كنمشيو نديروا خرجات هكذا، فيديوهات يعني على برا. كنتمنى انني نكون يعني في المستوى، ونتمنى ان الفيديوهات ديالي يكون كينالوا الاعجاب ديالكم. المهم اي سؤال اي حاجة بغيتو توصلوها لي خليوها لي في الكومونتيرات. الا كانوا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات ننزل لكم بحالهم، كانوا كيعجبكم غير الشهيوات نبقاو في النطاق ديال الشهيوات. مهم الاراء تختلف، وكل واحد والافكار ديالو، كل واحد والفكرة ديالو، كل واحد والطريقة باش كيفكر. المهم الحبايب ديالي نبداو الفيديو ديالنا بالصلاة والسلام على الحبيب. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. كما قلت لكم هذا الفيديو من قلب مدينة كيل الالمانية. صيفطت لي الفيديو الاخت ديالي الحبيبة فدوى، الله يحفظك وينجيك ويطول لك ربي في العمر ويخلي لك الزوج ديالك الصالح الاخ مجيد. كنشكركم من هذا الفيديو هذا، وكنقول لكم شكرا بزاف بزاف على هاد الفيديوهات اللي كتمتعونا بهم. ولا كانوا كيعجبكم بحال هاد الفيديوهات كما قلت لكم يعني قولوها لي، نبقى ننزل لكم بحال هاد الخرجات وبحال هاد الفيديوهات اللي هما مزيونين ومناظر فيهم رائعين يعني تبارك الله ما شاء الله. المهم حبيباتي هانتوما معايا كتفرجوا في الفيديو، خليكم معايا ما تمشيو فين، تفرجوا من البداية حتى النهاية، راه فيديو قصير ماشي طويل. You're sick of my madness. Don't you tell me what I'm supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I'm supposed to do. When I'm walking down the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so cool. Get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I'm supposed to do. Naked. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Brain makeup. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. You're sick of my madness. Don't you tell me what I'm supposed to do. You're better off without me. Don't you tell me what I'm supposed to do. When I'm walking down the streets half naked, it's part of me, it's part of me. When I'm making my brain makeup, it's part of me, it's part of me. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. Get out of my life. I know what I'm supposed to do. When you're crushing all my dreams and you're making me so full. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. I know what I'm supposed to do. Red makeup. I know what I'm supposed to do. المهم الكبيدات ديالي، كنتمنى ان هذا الفيديو ديالي يكون نال الاعجاب ديالكم وتكونوا استمتعتوا معايا وانتم كتشاهدوه. بصراحة ما سخيتش بكم، وكالعادة كنطول عليكم الغيبة شوية. نتمنى انني مبقاش نطول الغيبة، نبقى دائما نطول عليكم شي حاجة اللي هي مزيونه. ما تنساونيش كالعادة من الدعم ديالكم بالاراء ديالكم والكومونتيرات الزوينين، كيف ما بغاو يكونوا ايجابيين ولا سلبيين، انا كنتقبل منكم اي حاجة. وكنقول لكم هنا وصلنا لنهاية الفيديو، وكنقول لكم مع السلامة في فيديو قادم ان شاء الله.